جيراننا، اعرفها كلش زين. جيرانكم. ست، امي مريضة وابوها قال ابقى يمها داريها. لا تكذبين، كافي كذب كافي. امشي طبي قبل ما اصير عصبية. زهراء، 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 أنا رايح المديرة. زهراء، زهراء. ست، عندنا طالبة خربطت بالصف والمعلمة تريدك. ايه، هسه جيت وراك جيت. زهراء، زهراء، هاي شبيها زهراء؟ صار لها؟ شو جنطتها هنا؟ هي جابها هنا؟ ست، ما ادري، يمكن مريضة. لا ست، زهراء تخربطت والمعلمة قام صيح عليها. ست، والله مالي دخل، هي اول ما طبت وجهها اصفر مزورقة. يا دخلونا الطبيب مال المدرسة، هسه انا جوا وراكم. شنو؟ انت ضربتيها؟ لا والله ست، لا ضربت لها ولا وصلت لها. هي حالتها مو زينة من بداية السنة لحد هسه، وانا حجيت عليها لان تغيب هواية عن دروسها. وهي شنو تعذرها؟ ست، تقول ابوها منعها من المدرسة لان امها مريضة يريد تبقى يمها. ها سلامات، خير؟ ايش بيها الحلوة؟ خوفتينا عليك. ايش ماكلة اليوم؟ الشوربة؟ لا دكتورة، لا اكلت شي ولا شربت شي اليوم. شلون لحد تصيرين حلوة وقوية غير تاكلين؟ دكتورة، ام امي مريضة. ها دكتورة، ايش بيها زهراء؟ لا ما بيها شي، بس ما اكلت ولا شربت شي اليوم فداخت شوية. اي عرفت. ماما حبيبتي، ليش ما ماكلة شي اليوم؟ ست، امي مريضة. مريضة؟ وش بيها مريضة؟ ست، من بابا يضرب ماما كل يومين. ليش يضرب امك؟ ست، بابا راد يضرب بيبي، ماما ما خلته. شنو؟ يضرب امه؟ بابا راد فلوس من بيبي وبيبي ما قبلت. وش يسوي بالفلوس؟ وراح يشتري بيها مخدرات. شنو؟ مخدرات؟ يلا يلا، لا تخافين، احنا راح ندز عليه ونتفاهم وياه. لا ست، لا ست، الله خليك تقولي له، والله يضربني، والله يضربني. حبيبتي لا تخافين، احنا راح ندز على اولياء الامور كلهم وراح نتفاهم وياهم. وراح نجيب مجموعة من الأطباء حتى يحجون على أضرار المخدرات لصحتهم وصحة أولادهم. بعد ما أروح البيت خالي، بعد ما أروح البيت خالي. من يصرف اكلك، شربك، مصاريفك؟ تعبت من أبويا، والله تعبت من أبويا، صحتي زينة وبس يبوق من بيبي. ما يخالف بيبي، ما يخالف. سكتي سكتي، بيبي لا يسمعنا ويخلص عليك. بيبي لازم نواجهه، لازم نواجهه ونروح نعوفه بهذا البيت. يما سكتي لا يسمعك. تريدون تأمرون تروحون. اقول لك اليوم هم زهراء مداومة لو هم غايبة؟ لا ست، ما مداومة، سمعت ابوهم كاتلهم ومطردهم من البيت. ما تندلين وين بيتهم؟ لا ست، هم بيت خالهم. زين، ما تندلين بيت خالهم؟ ست، مو هي اصلا بالمستشفى. ليش بالمستشفى؟ ست، مو ابوها ضربها على عينها وحيل اذاها. شنو نبطلها؟ شنو نبطلها؟